مرحبا بكم في حلقة جديدة من فاميليا تايم. ضيفنا النجم التونسي والنجم العربي صاحب لقب The Voice. The Voice يهبط ال poubelle كيفاش؟ ما تجيش منه. مهدي العياشي يجينا ومعاه زوجته في حوار خاص بين العائلة والفن. خذيت قبل mot de passe وتوا ما عادش نحب ناخذ بكل، ما عادش نحب نشوف. نحي يدها تخليني à l'aise نتصور مع طفله بعد تعاود تشد. نزل ال moral بكلي معروف. اضطرابات النوم اليوم، الاسباب والعلاج. الشخير هو دليل انه ال conduit هذاك فيه une perturbation، الهواء ما يتعداش بالكدا. معناها انا قاعد يتقطع عليا نفس في الشخير في وقت النوم. علاش l'écran فيه مشكله؟ l'écran يعطي ضوء، soit التلفزة ولا l'écran، اما l'écran تاع التليفون قريب. وايامات على عيد الحب مش نستقبلوه في فاميليا تايم بطريقتنا. يعيش الفترة هذه الحب الحقيقي وعنده توأم الروح، le véritable amour. وبرشا اجواء حلوة تستنى فيكم في حلقتنا. الليل زاهي بالقمر ونجومه، وانا زاهي بشيخي بابا سلوم. تتفرجوا في فاميليا تايم مع جيهان ميلاد كل نهار أحد 5:30 متاع العشية على قناة التاسعة.